دخله على الشارع وكله لوحده. هو دي مشكلته بس. دي مهمه. زائد ان احنا طبعا خايفين على النادي. لان النادي مصروف عليه حوالي مليار جنيه. لا ما ينفعش. نادي لازم على البوابات تبقى على الشارع. لا ما ينفعش. فبالتالي احنا نخاف عليه، زائد ان يحصل تكدس مروري ضخم جدا. لا ما ينفعش. فبالتالي احنا طبعا حفاظا على النادي، فاحنا دلوقتي بنلعب على الملعب الفرعي لاستاد برج العرب، التحفه المعماريه الرائعه اللي عاملاها القوات المسلحه. طبعا. فان شاء الله باذن الله يا نلعب على استاد اسكندريه يا نلعب على احد الملاعب الفرعيه. لسه ما قررتش يعني اكيد يا استاد اسكندريه يا بس انتوا ممكن خلي بالك، انت ممكن تبقى ماتشاتكم لو الجدول بيتحط انتوا اتحاد سكندري. لا في حاله التعارض يبقى نلعب في برج العرب. وده في مدرجات بتشيل قد ايه؟ هو قبل الدوري ما يبدا هيكون في مدرجات تشيل 15000 في الملعب الفرعي. كويس يشيل تلعب عليه ماتشات كتير. لكن مثلا الاهلي والزمالك ممكن نلعب على استاد اسكندريه. لا ده بالامر ملوش حل تاني. في استاد اسكندريه يشيل 30 35. طيب خلينا نخش بقى في الكوره. احنا خدنا كده فكره عن نادي سموحه وده كان مهم قوي الناس تبقى فاهمه ان حضرتك عندك ما شاء الله مساحه كبيره جدا في اسكندريه اللي انا شفتها دي. وعندك 250 فدان في برج العرب. إن شاء الله. خلال شهرين ثلاثه هيبتدوا الاعضاء يهلوا عليهم، وده هيعمر المنطقه دي جدا جدا. ده مليون المية، مليون المية هتبقى خلية نحل في المنطقة دي إن شاء الله. وعامل طبعا حمامات سباحة والمسائل دي كلها أكيد يعني إن شاء الله. طيب الكورة بقى كلمني عن هذا انتوا السنة اللي فاتت أولا قول لي انتوا كنتوا قاب قوسين وأدنى. السنة اللي فاتت إيه اللي حصل؟ السنة اللي فاتت حضرتك احنا كنا جينا بعد كنتوا أقرب من السنة دي. كنا بعد الأسبوع الأول من الدوري العام كنا فارقين عن الفرق كلها ب 15 نقطة. ب 15 نقطة بالظبط. ولكن حصلت ملابسات وتعرضنا للعديد من الكبوات. يعني ايه انا مش عايز اخوض فيها. يعني لان عفى الله عما سلف. اوكي. انا يعني مش عايز اخوض فيها. وطلعت المنصور طبعا وما عندهاش حظ السنه دي. فلكن احنا عدنا نفس الانجاز بنفس الطريقه. ودي اجمل حاجه. قول لي بقى احكي لي تجربتك السنه دي، يعني كونت الفرقه ازاي؟ العناصر ايه؟ المدربين؟ هو احنا اهتمامنا، احنا بقى لنا 4 سنين مهتمين بالكوره. عندنا اهتمام مبدئي لكن اهتمام فعلي من 2.5 سنين. كويس. لما كنت يعني الواحد كنا كل ما نطلع نقرا الجورنال نبص نلاقي هزيمه سموحه هزيمه سموحه هزيمه سموحه. فكان الكلام ده طبعا ايه ضايقنا. فجينا في يناير اللي هو اللي فات السنه اللي فاتت، لا اللي قبله، وقررنا ان احنا نكون جادين في كرة القدم. كويس. فجبنا في يناير مجموعة مميزة من اللاعبين. بالإضافة لأن احنا في الوقت ده جه الدكتور ميمي عبد الرازق كمدير فني. السنة اللي فاتت. لا اللي قبلها. اللي قبل اللي فاتت. في يناير. اوكي. وطالبناه بشيء غريب قوي، قلنا له احنا دلوقتي متأخرين. هو جه كنا ال 14 تقريبا. فقلنا له احنا دلوقتي متأخرين لكن احنا عايزين منك شيء. عايزين ندي للاعبين ثقة بالنفس وان هم كانهم بيلعبوا على بطوله، ثقافه الفوز، وعملنا لهم حوافز جامده جدا. قلنا لهم مالكوش دعوه بالترتيب، المهم تكسبوا. وصلوا نهوا الدوري. سيادتك نهوا الدوري في السنه دي كانوا الثالث. كويس. جينا بقى في الصيف دعمنا الفرقه ودعمناها وبقت فرقه ممتازه جدا، وكسبنا الدوره الصيفيه اللي كان فيها طبعا الاولمبي والمقاولين وبتروجيت والاتصالات. سموحه طلع الاول، كنا احنا بنلعب في الدرجه الاولى. وابتدينا في الدوري ومن اول اسبوع واحنا الاول. حضرتك كويس. وفضلنا 25 مباراه بلا هزيمه ما شاء الله. بعد كده ابتدت عدد من اللاعبين يتصل. احنا واخدين لقطات وحضرتك بتتكلم عن النهارده بقى وانتوا خارجين من السموحه والتجهيزات والولاد هيركبوا الباص والكلام ده لغايه لما نوصل الملعب ونشوف الاهداف والكلام ده. ان شاء الله. اتفضل يا فرج بيه. فسيادتك ركزنا جدا مع الفريق ووصلنا 25 مباراه بلا ما اتهزمناش. كويس. وحتى كان دي احنا الوحيد في المجموعه والوحيد في الدوري كله اللي نصل الى هذا الكلام. وحدث في المباراه ال 25 كانت مباراه البلديه في البلديه غزل بلديه المحله. ايوه. في الدقيقه 80 حدث انهيار. خدت مساتك واتغلبنا 2-0 وكانت ديت هي بدايه الانهيار. وان كنا استمرينا الاول لغايه اخر مباراه لغايه مباراه الماليه اللي اتغلبنا فيها والمنصوره طبعا طلعت جد دكتور. يعني انتوا اخر اسبوع السنه اللي فاتت بس انتوا ما طلعتوش والمنصوره هي اللي طلعت. هي اخر اسبوع. في اخر اسبوع. سبحان الله. اللي هي الماليه ماتش مباراه الماليه. تمام. مساتك. ويعني صادفنا بقى اول حاجه ما كانش عندنا خبره في التعامل مع كل مجريات دوري الدرجه الاولى. ما كانش عندنا الدرايه.
ثانيا احنا لعبنا ب 14 او 15 لاعب، فاهم 6 او 8 لاعبين اصيبوا، فابتدينا نلعب بلاعبين بعيدين عن المباراه، بعيدين تماما، ما كانوش جاهزين ان هم يخوضوا المباريات. الحاجه الثانيه ان الدكتور ميمي لما جه قدم استقالته لان هو تعرض لضغوط نفسيه فظيعه، وبعدين برضه هو راجل مميز جدا كان في عمله، فجه الكابتن عبد الرحيم محمد قدم عليه طبعا، لكن كان العناصر كلها مصابه وانتهى الدوري. وانتهى الدوري بصعود المنصور. كل الناس قالت ان احنا ايه هنبطل نعم. كره القدم بعد الاخفاق. بعد الاخفاق تاني يوم على طول اشتغلنا للموسم ده كويس. وجه الكابتن احمد عاشور، ولازم اقول ان هو ساعدنا برضو في اختيار بعض العناصر المميزه كمدير فني. اوكي. راجل مميز جدا كويس. لكن احنا طبعا ده الجمهور الكبير اللي كان موجود النهارده، كان في جمهور كبير جدا. حضرتك احنا كنا ضاغطين عليه ضغط شديد قوي، وعايزين نبقى الاول من اول اسبوع. تمام. كسبنا مباراه وتعادلنا مباراه واتغلبنا مباراه. شكل ما يطلعش. شكل ما يطلعش. ده ما يطلعش. واحنا بقى ضاغطين. فطبعا هو راجل صديق برضه وشخصيه محترمه جدا لازم اشيد بيها. نعم. فهو قدم استقالته وجه كابتن مشير. يعني كابتن مشير جالك الاسبوع الرابع على طول. كنت العاشر. وعندك 4 نقط من 3 مباريات. عندي 4 نقط من 3 مباريات. فوز وتعادل وهزيمه. وبدأ اول مباراه وكانت بلديه المحله. يعني بلديه المحله اللي كانت احنا وقعنا بيها السنه اللي فاتت كانت هي البدايه لنا مع الكابتن مشير. عندكم ولا عندهم؟ عندنا. كسب 2-1. فزتوا انتوا وكسب 6 مباريات ورا بعض ما شاء الله. وابتدى بقى يحط بصمات. وغير. اتفضل يا كابتن. اتفضل سيادتك. وغير في اللائحه. غير في اللائحه بتاعته. عمل لائحه يعني محمسه للاعبين اكتر، وافقنا على كل حاجه ودعمناه بكل شيء، وابتدى بقى المشوار. انهى الدور الاول واحنا متقدمين بنقطه. كويس. نقطة واحدة. وكان اللي بعديكم الكروم برضه. بعدينا الكروم، كان بقى صراع بين الكروم والبلدية. ورانا. كويس. خدت مساتك بأفضلية كان الكروم. وبعد كده ابتدينا نتصاعد لغاية ما وصلنا النهاردة ان احنا كسبنا وطلعنا خلاص. انا عارف. بالماتش ده انتوا خلاص طلعتوا كده بالماتش ده ما شاء الله، وهنتفرج على الاهداف كلها. بفارق 12. بس الملعب حلو يا فرجي جدا. ملعب حلو واحنا بنتفائل بيه. ده ملعب القوات المسلحه. حلو قوي. اولا ده تحفه معماريه. معماريه. ده الفرعي ما شاء الله. ده تحفه بس تحفه. يعني عايز اقول لك حاجه. القوات المسلحه بانيه استادات وملاعب فاخره، بالاضافه لايه بقى؟ التعاون والنظام والانضباط. فيعني احنا الازرق ده يا فرجي. الازرق ثم هو سموحه بتلبس ازرق كويس. زي الترسانه والترسانه مش موجوده. كويس جدا. ازرق وازرق في ابيض. فبس وهم طبعا مجموعه شباب مميزين جدا وعندهم حماس. ويعني وعندهم. طب استعنت بقى بكم؟ يعني عايز اقول الولاد كلهم دول اكيد مش اعضاء في النادي فرقه الكوره، بيتهيألي يعني حضرتك اكيد واخد مجموعه من هنا ومن هنا ومن هنا. احنا على مدار 4 سنوات بدأنا بحارس مرمى محمد عبد العال. خدت مساتك. اسلام هاني طبعا هو كابتن الفريق، هو عضو اجتماعي في النادي. لعيب لعيب مميز جدا. لعيب مميز خلقا ولعبا. وبعد كده جبنا محمد عبد العال حارس مرمى هايل، وكان له دور رائع في الفرقه. كان هو اول لاعب احنا نجيبه. وبعد كده بنينا عليهم فرقه من هنا ومن هنا وبرضه بعض ناشئين النادي. وبعض ناشئين. انت حضرتك عندك قطاع ناشئين كامل؟ انا الاول في جميع مسابقات الناشئين ما عدا سنه واحده. ما شاء الله. الاول. يعني عندك لغايه 20 سنه؟ الاول من 20 سنه لغايه 20 سنه البطل. لا انا مش بتكلم احنا طلعنا الجمهوريه، انا بتكلم انا بلعب في دوري الدرجه الاولى. اوكي. وبرضه على اسكندريه. لكن احنا بنلعب دوري الدرجه الاولى. السنه اللي فاتت وصلنا النهائي، كان النهائي بيننا وبين انبي. ايوه. على مستوى الجمهوريه في الدوري الممتاز. تحت 20. تحت 20. انتوا امبي. احنا وامبي. لان امبي بقى معروف انه كان واخد البطوله. هم سابونا 3 شهور وبعدين عملوا المباراه النهائيه. ساعدت. لكن انا عندي قطاع ناشئين واعد جدا. ما يعني شاء الله. حتى في 3 ولاد من الصغيرين كان لهم دور مؤثر جدا في فوز الفريق. لان برضو ابتدى اللاعبين مميزين. يعني خالد عبده تعرض برضو، ده من الناس الكويسه قوي في الفريق، وعمرو فتحي كذا لاعب تعرضوا لاصابات، فدخل حمودي وسعد سمير ومحمد الزيادي وهشام فتح الله، شباب لسه ولاد بقى صغيرين. نعم. ومن ناشئين ومن منتخبات مصر.